السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. اليوم ان شاء الله عندي لكم واحد الوصفه للسعال، يعني واحد الوصفه رائعه للسعال وعن التجربه ان شاء الله. وكنشكركم بزاف على الثقه ديالكم للوصفات ديالي، لان اي وصفه كننزلها كنكون قد جربتها وعطتني نتيجه وكنشاركها معكم. عسى ان تكون في شفائكم وتدعو معي بالخير. وكل الوصفات ديالي طبيعيه وامنه وليس لها اضرار، مع الاحترام للمقادير وكيفيه التحضير. هاد الوصفه هذه خاصنا نستعملوها بالاحترام ديالها وبالمعايير ديالها. دابا غنقول لكم المكونات ديالها على بركه الله. المكونات ديالها البصل الاحمر، يعني ماشي البصل الاخر، يعني كاين واحد البصل الاحمر وكاين البصل الاخر. المهم البصله تكون حمراء، البصله الحمراء راه المفعول ديالها يعني كيكون باين. عندنا هذا البصل الاحمر راه عنده واحد الشفاء، يعني المعروف البصل الاحمر بانه مضاد حيوي، كيقضي على الجراثيم والفطريات بسرعه وكيسهل في العلاج الربو والنزلات ديال البرد وكذلك السل والالتهابات ديال الرئه، وكيقلل من الخطر ديال الاصابه بالسرطان. يعني البصل عنده واحد المنافع كثيره لا تعد ولا تحصى. كيعتبر هذا البصل هذا اسرع وسيله للشفاء، لانه مضاد حيوي يعني طبيعي، واحد المضاد اللي طبيعي عندنا في اي بيت مغربي، في اي بيت في هذا العالم كامل. يعني البصل يعني مضاد معروف وعندنا في الدار، وشي حاجه اللي ما غنتكلفوا عليها، ولا شي حاجه عندك في الدار بسيطه ومعالجه، يعني كتعالج 100%. ماده البصل مضمونه باذن الله. المهم البصل، وعندنا العسل الحر، العسل الطبيعي، يعني ماشي العسل، المهم كتعرفي عسل طبيعي. على بركه الله كناخذوا البصل وكنطحنوه في شي طحانه كهربائيه ولا طحانه يعني عاديه يدويه، كتحكيه في شي حكاكه هكا حتى كتحصلي على واحد العصير ديال البصل كيكون بحال الماء. المهم كتشدي واحد صفايه مصفات هكا وكنصفيو حتى كنحصلوا على واحد الماده يعني تاع الماء ديال البصل فقط. وملي كنحصلوا على هذاك الماده ديال البصل، ديك الماء ديال البصل نفس المقدار ديال الماء، داك المقدار اللي عصرنا يا كاس يا نص كاس. يعني الا كان نص كاس كنديروا نص كاس ديال العسل، كان ديال الماء، عفوا الماء، يعني نص كاس ونص كاس ديال الماء ديال البصل. كيف ما ذكرنا البصل الاحمر، لان البصل الاحمر راه مفيد اكثر من البصل العادي، يعني البصل الاحمر هو مفيد اكثر من البصل العادي. وكيف ما قلت لا يجب شرب البصل لوحده، لانه كيحرق المسالك الهضميه. لازم نخفوه شويه مع الماء. المهم داك النص تاع الماء مع داك باش يتخفف شويه، لانه كيحرق بزاف. المهم هاد الماء هذا كنزيدوا عليه هاد المحلول ديال البصل وكنخلطوهم مع العسل، مزيان. وملي كيتخلطوا كيولي واحد الخليط بين الماء وبين العسل وبين الماء ديال البصل. كنخلطوهم هكا مزيان. كنعودوا ناخذوا معلقه في الصباح ومعلقه بالليل بين النعسو. وإلا لاحظتوا بان هذا المحلول هذا حار، لان البصل عرفتوا البصل الاحمر كيكون حار، الا لاحظتوا كتزيدي ليه شويه د الماء، مع انه يستحسن هاد الكميه ديال قد الكميه د الماء قد الكميه البصل، باش نستافدوا من هاد الوصفه هذه. ومن الاحسن نديروا بصله صغيره، لان هذا المحلول هذا راه ما كيبقاش يعني اكثر من مده ديال النهار، يعني كل نهار خاصنا نديروا هذا المحلول هذا. يعني ما تقدريش تحتفظي به ولا شي حاجه، لا، يعني محلول يوم بيومه، كل نهار بنهاره، يعني كل نهار خاصك ديري هذا المحلول هذا. المهم كتكون بصله صغيره، كتاخدي بصله صغيره، ما تاخديهاش كبيره، بصله صغيره اللي قد تقدك في النهار اللي غادي تديري بها الوصفه ديالك.
انا حصلت على هاد الكميه من البصل مليح درتو في مصفات وصفيتو. جاني هاد الكميه هكا ديال البصل. يعني هاد الكميه هادي غندير قدها في الماء، يعني يكون قد الماء قد هاد الكميه. من بعد غنكب عليه ديك الكميه هذيك اللي دارتني ديال الماء، ديك شويه ديال الماء، وغنديرو ونزيد عليه العسل. ها هو العسل ديالنا، وغنزيدو عليه داك الماء ديال البصل وداك الماء العادي اللي درنا، وغتشوفوا غتخلطيه مزيان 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 حتى كتخلطي كينسجموا دوك المكونات هذوك، الماء ديال البصل والماء العادي ومع العسل صافي. كتشربيه يعني معلقه في الصباح ومعلقه بالليل يعني. وغتشوفي يعني واحد الوصفه اللي يعني مضمونه باذن الله، يعني وصفه مضمونه. يعني عادي البصل واخا الانسان ما فيه السعال يعني راه مزيان، هو مضاد كما قلنا زعما جميع الالتهابات. يعني راه شي حاجه زوينه وشي حاجه في الدار وشي حاجه بسيطه. وهذه هي الوصفه تاع اليوم. وشكرا على المشاهده، وشكرا على اللايكات ديالكم، وشكرا على كلامكم الزوين، والى وصفه ان شاء الله باذن الرحمن.